Merci monsieur طاهر، محمد طاهر دريدي. Ça va شباب؟ ضحكتوا بالباهي؟ باهي، donc تو باش نقول لكم ثلاثة جمل ونحبكم تفكروهم بالباهي بالباهي، وما تخرجوا من Fuck Up Nights كان ما انتوما تحفروا في مخاخكم سايق. الحاجة الأولى هي "What doesn't kill you makes you stronger"، تعرفوها؟ إيه. إن بعد العسر يسرا، nous sommes toujours là، toujours avec vous. الكلمات هذو مش انا اللي اخترت باش نقولهم، مش اي واحد اختار باش نقولهم، اختار باش يقولهم مسيو مروان بن خيريه، اللي هو créateur de solutions senior in حلول. Donc I am sure اللي he has a lot else to say. Donc شباب، ركزوا بالباهي و have fun.